قد ايه بتصير معنا انه نحس حالنا مالين متضايقين بحاجه انه نغير جو، فمنقرر انه ناخذ اجازه نطلع شي رحله او نحضر شي حفله، وفعلا بنعمل هالشي وبنحس حالنا كتير مستمتعين ومبسوطين. بس أول ما بنرجع لروتين حياتنا العادي يوم يومين بيرجع نفس الشعور بالملل وإنه نحن متضايقين وبحاجة إنه نغير جو، ومنبلش نسأل حالنا طيب وهلأ شو الحل؟ شو لازم أعمل؟ الشعور المؤقت بالسعادة والشعور بالسعادة اللي ممكن يضل معنا وقت أطول، هذا هو موضوع حلقتنا اليوم. يومكم سعيد، يا رب تكونوا بخير، وخلونا نبلش. أكيد كلنا بنتفق إنه موضوع السعادة هو من أصعب المواضيع اللي ممكن الواحد يحكي عنها. شو هي السعادة؟ شو سر السعادة؟ كيف بنوصل للسعادة؟ هي الأسئلة اللي لهلأ ما في إلى أي جواب واضح، بس خلونا هيك نحكي شوي عن أفكار ممكن تخلي مفهوم السعادة أوضح لنا. خلونا نرجع للمثال اللي ذكرته أول شيء، إنه ليش لما بنحضر حفلة أو رحلة ونحن بنكون كتير مبسوطين فيها وكتير بحاجتها، ليش هذا الشعور السعادة بيروح بسرعة؟ الشعور بالسعادة نوعين، شعور مؤقت هذا ما بيشبه حاجتنا الداخلية العميقة عن جد لأنه نكون سعيدين وما بيضل وقت طويل، مثل لما بناكل أكلة منحبها، أو لما بتجينا رسالة من شخص منحبه، أو لما بنروح بنعمل شوبينج، أو لما بنطلع رحلة، أو بنحضر حفلة. هاي الأنشطة كلها بتفرحنا بس للأسف لفترة كتير محدودة. أما النوع الثاني للشعور بالسعادة هو النوع اللي بيطول معنا وقت أطول، هو اللي بيكون مبني على قيمنا، على أهداف نحن عن جد إلى قيمة كبيرة عنا بدنا نحققها وإنه نسعى لتحقيقها، إنه نشتغل على الأثر اللي نحن حابين نتركه ورانا بهي الحياة. هي الأشياء نحن وعما نشتغل عليها تعطينا شعور كتير كبير بالسعادة، بضل معنا وقت كتير طويل. والحلو بالموضوع انه ما في داعي انه نحن نكون اغنياء او عنا وضع كتير رائع او عايشين بظروف رائعة وبمكان كتير منيح لحتى نحقق هذا النوع من السعادة. هي السعادة او الرضا او السلام الداخلي او الراحة النفسية الحقيقية بنقدر نحققها بغض النظر عن الظروف الخارجية المحيطة فينا، لأنها نابعة من جواتنا. لهيك كتير احيانا تشوفوا شخص مليونير عنده كل شيء بده اياه بس بتحسوه مانو سعيد، وبنفس الوقت ممكن تلاقوا شخص كتير فقير وحياته كتير صعبة وكل الوقت على وشه ابتسامة كتير صادقة، حتى بنستغرب انه هذا الشخص على شو مبسوط. طبعا النوعين كتير مهمين وضروريين وما في واحد بيغني عن الثاني. نحن دائما بحاجة لأنه لهي الشغلات اللي بتعطينا هذا الشعور بالسعادة المؤقت، بس طبعا أهم بكتير أنه يكون عنا هذا الشعور بالسعادة المبني على قيمنا، على أهدافنا، على شغلات بتخلي لحياتنا معنى. طيب كيف بنوصل له لهذا الشعور؟ أول شيء كتير ضروري أنه نحاول نفهم حالنا صح، ونسأل حالنا شو هي الأشياء اللي عن جد بنحب نعملها واللي بتخلي لحياتنا معنى، ونبلش نشتغل عليها. ونحن وعم نشتغل لنحقق هي الأهداف اللي إلها كتير قيمة عنا، ما نضل مركزين على النتيجة النهائية، نحاول نستمتع بالرحلة، نحاول نستمتع بكل تفصيل صغير وبكل خطوة صغيرة عم نعملها نحن وبطريقنا لنحقق هي الأهداف. وبلا ما نضل مركزين على الأمور السلبية اللي بحياتنا، نحاول نفكر بشيء إيجابي، بالأشياء الحلوة اللي عن جد بنملكها وعنا إياها بحياتنا. والنقطة اللي كتير مهمة إنه نحاول نستمتع بالأشياء الصغيرة، التفاصيل الصغيرة اللي بتصير معنا، لأنه رح يجي يوم نكتشف إن هي كانت أشياء كتير كبيرة وكتير مهمة بحياتنا. قديه بنشوف أهل بيقولوا لنا إنه والله كبر ابني بدون ما أحس، ما بتذكر تفاصيل طفولته، ما حسيت فيها. قديه بتصير معنا إنه نطلع مشوار مع رفقاتنا وبيكون تفكيرنا كل الوقت شغال بالأمور السلبية والمشاكل اللي عم بتصير معنا، ما بنعرف نستمتع بالوقت. بعد ما نرجع على البيت بنندم إنه نحن ما عرفنا نستمتع بهيدا الوقت اللي هو كتير غالي واللي هو يمكن يجي يوم وعن جد نفتقده. لا تهملوا هي التفاصيل الصغيرة لأنه يمكن يكون سر سعادتنا مخبى فيها. نحن هدفنا أنه نخلي حياتنا إيجابية وسعيدة قدر الإمكان. أكيد ما في حدا بيضل مبسوط طول الوقت، بس المهم أنه يكون مفتاح سعادتنا بإيدنا.
خلونا ندرب حالنا إنه ما نربط سعادتنا لا بأشياء ولا بأماكن ولا بأشخاص، خلونا نربطها بأهداف إلى قيمة كتير كبيرة عنا وبتخلي لحياتنا معنى. وبالأخير تذكروا، السعادة اللي بتجي من شخص معين هذا الشخص بيقدر ياخدها مننا بأي وقت بده، أما السعادة اللي بنصنعها نحن اللي نابعة من جواتنا هي سعادة ما حدا بيقدر يتحكم فيها غيرنا وما حدا أبدا بيقدر ياخدها مننا. وآخر شيء لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة إذا لسه لهلأ ما اشتركتوا، وفعلوا زر الجرس ليوصلكم إشعار كل ما نزلت حلقة جديدة، وإن شاء الله تضلوا بخير دائما. باي باي.